استاذ محمود لطلباته ايه، ونرجع مره ثانيه للفكره ديت يا دكتور. مساء الخير يا استاذ محمود. استاذ محمود حضرتك هكلمني من التليفون بس. ايوه السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. اتفضل يا فندم. السلام عليكم. السلام عليكم. بعد اذن حضرتك يا استاذ رانيا اكلم الدكتور بعدين. الدكتور ابراهيم معاك يا استاذ محمود، بس حضرتك هتكلمني من التليفون بس بعد اذنك علشان اسمع حضرتك بشكل كويس، مش هنقول اسماء ادويه او دكاتره زي ما احنا متفقين على طول. ماشي يا دكتور. طيب اتفضل. الف سلامه. الله يسلمك. معايا بنتي تمام سعادتك في 6 ابتدائي. تمام. فعمل لها عمليه تجميل في شهر 10. عمليه تجميل ايه بقى؟ معاها صباعين كانوا وضعت بيهم شابكين. ايه اللي حصل؟ الصباعين وضعت بيهم لاصقين مع بعض. لاصقين. تمام. الاصابع يعني. ايوه. ايديها ولا رجليها؟ عمليه جراحه تجميل في شهر 10 في مستشفى الجامعه فعلا. فحضرتك دلوقتي حاليا ما زال يعني العلاج ما زال مستمر معاها، ولكن مكان الجراحه سعادتك ظاهره خالص. يعني هو الدكتور حاليا مديها علاج ماشي عليه لحد شهر 2 عارضها عليه. فسيادتك دروكيتي بالنسبه للعمليه، هل يعمل لها عمليه اثناء حضرتك بعد اذن معاليك عمليه بتاع علاج طبيعي؟ علاج طبيعي ولا تجميل تقصد؟ لا علاج طبيعي سعادتك. هي ما بتقدرش تحركهم كويس؟ لا هي بتحركهم يا استاذه رانيا عادي. طيب. هي المشكله في شكلهم يعني بس. مع يعني تلاقي دايما الصباع مش مظبوط، ما المفروض مش مع الثاني. عايز تستفسر يعني انت منين يا استاذ محمود؟ انت منين حضرتك؟ نعم حضرتك منين؟ من جنة. من جنة. عايز تستفسر عن هو انا اللي فهمته منه ان هو كان بنته مولوده بالتصاقات في الاصابع وتم عمل اجراء عمليه، هو شايف ان الاثار لسه موجوده. ايوه يا استاذ صح كده، وعايز يعمل لها يشوف مثلا لو في حاجه ممكن تعمل افضل ولا لا، او علاج يتقدم له بصوره افضل يعني بحيث يقدر يوصل لاحسن شكل ممكن واحسن وظيفه. نراجع مره ثانيه، بنتك عندها قد ايه؟ نعم بنتك عندها 6 سنين. 6 سنين. ايه يا استاذ رانيا؟ بنتك عندها 6 سنين؟ لا عندها، هي حاليا في 6 ابتدائي. 6 ابتدائي؟ لا اكتر من 6 سنين طبعا. عندها حوالي 12 سنه. وانت قعدت الفتره دي كلها كانت ايديها ملتصقه، انت عملتها من شهر 10 اللي فات بس. هي وضعت بيهم على كده. حاضر، الف سلامه عليها وان شاء الله الامور تبقى احسن بالنسبه لها. انا بس عايزه اسال يعني ليه كنت بساله السؤال الاخير ده، هل من المفضل ان في اول ما يشوفوا البيبي ويكتشفوا الموضوع ده يتعمل العمليه على طول، ولا ان هي تبقى مستمره كده لغايه 6 ابتدائي؟ المفروض قبل دخول المدرسه، يعني في سن 5 سنين يتعمل العمليات اللي هي فيها تشوهات. وليه مش من قبل كده؟ على حسب كل حاله، على حسب يعني مثلا الشفه الارنبيه بتعمل عند سن 3 شهور. سقف الحلق بيتعمل عند سن 10 شهور او 9 شهور. في بعض العمليات اللي فيها برضو تشوهات بتعمل في سن مثلا ما قبل دخول المدرسه، منها سن 4 سنين 5 سنين. دي من الحاجات دي ممكن تاثر عليها كونها انها دخلت لغايه 6 ابتدائي ما عملتهاش، تكون مأثر عليها طبعا هديها نفسيا، هتاثر طبعا في المذاكره طبعا، الحاجات دي كلها. لا اقصد في الحركه الوظيفيه للصوابع ممكن تأثر؟ طبعا. طيب هو دلوقتي بيقول لحضرتك انه وقد يكون ده السبب انه هي مش شويه مش ممتلكه فكره انها تستخدم الصباعين، لكن كمان هو مضايقه فكره ان الشكل مش حلو. مش فاهمه ازاي بقى الشكل مش حلو يعني ممكن صباعين حضراتكم بتفتحوهم كده وخلاص الموضوع خلص لا ولا ايه؟ لا هي اعقد من كده؟ يعني العملية بتحتاج يعني تقنية أعلى شوية، بنستخدم شرائح جلدية موضعية عشان الصباع يتفتح بطريقة مظبوطة والحركة تبقى سليمة في نفس الوقت. علشان كده ممكن يبقى وارد إن يبقى فيه تشوهات باينة. بالظبط كده. بالظبط. طب هو ايه اللي حصل بقى؟ ما تعملهاش الموضوع ده بشكل تجميلي مثلا؟ هو ده اللي الموضوع؟ لا يعني هو ممكن تكون العمليه معموله، ممكن اشوف الحاله يتواصل معايا واشوفه طيب
يتواصل مع حضرتك من خلال التليفون اللي هنسيبه في الكنترول روم من خلال البرنامج بس كده، ويجي وانا تحت امره مفيش مشكله خالص. ربنا يكرمك يا الله دكتور. يخليك، تحت امرك. استاذ احمد، مساء الخير يا استاذ احمد. مساء الخير. اتفضل يا فندم. لو سمحت حضرتك، انا كنت عاوز اسال الدكتور بس، انا كنت عامل حادثه وعملت عمليه بعد الحادثه على طول. عملت العمليه فين يا استاذ احمد؟ عملتها في مستشفى النهارده. لا، عملت عمليه فين في وشك؟ يعني هو في وشك في الحادثه كانت حوالين العين، في الوش. حوالين الوش؟ في الوش. تمام. هو كان عملنا حادثه، والازاز عمل حوالين العين جرح قطعي فوق العين وتحت العين. تمام. فدلوقتي انا الحادثه دي حوالي ليها شهرين، فكنت عاوز اعرف. دلوقتي في دكتور قال لي لازم ليزر وحقن وكده، هل ده صح دلوقتي ولا اسيب الجرح شويه؟ ليزر وحقن الايه بقى؟ ليزر وحقن حوالين العين. ليه؟ علشان فيهم ايه؟ ايه المشكله اللي ظاهره دلوقتي عشان مكان الخيط؟ يعني الندوب باينه؟ اي استفسار منه؟ وفي زلقان وفي ورم حوالين العين. هو طبعا ألف مليون سلام عليك يا استاذ. ربنا يخليك. انا كنت بس عاوز ممكن الدكتور لو ياخد الرقم بتاعه في كنترول روم، لو الدكتور يسمح يعني في كنترول روم حضرتك تتواصل معاه. طبعا حاجه مؤلمه جدا. طبعا يعني بص، هو طبعا هو الورم ده طبيعي ان هو شهرين لسه يعني. يعني هو الورم ده طبعا بيبقى نتيجه ان الاوعيه الليمفاويه حصل فيها اصابه، فبتبقى التصريف السائل الليمفاوي بيبقى بصوره مش كويسه قوي، فبيحصل تورمات زياده شويه، بيحس ان جسمه كبير. عارفه سوري، اكنه مخبوط لسه النهارده. بس دي يعني وضع طبيعي انها تستمر شهرين ولا هو كده مطول؟ لا، مطول شويه. المفروض ليها علاجات معينه بتتعمل، بعض التدخلات عن طريق الجلسات بتتعمل. الليزر من التقنيات الحديثه دلوقتي لعلاج اثار الجروح اللي بنسميها ندبات. تمام. كل ما كان التدخل في الليزر اسرع كل ما كان افضل. ليه؟ لان الندبات اللي بتتكون نتيجه ان الكولاجين في الجسم في المنطقه دي بيترتب بطريقه مش مظبوطه، يعني نتيجه الحادثه اللي حصلت الجرح اتفتح او الجلد اتفتح، فبالتالي حصل ان عشان يلتئم مره ثانيه الكولاجين هيجي يترتب بطريقه معينه. الكولاجين لا، بيترتب بطريقه مش مظبوطه، فبالتالي يبدا يحصل الندبات دي، نلاقي حته عاليه وحته واطيه، شكل الجرح يبقى شكله مش ظريف، في حته غامقه، في حته منخفضه. طب الحاجات دي نحسنها ازاي؟ عن طريق كلمه السر بتاعتها، الباسورد بتاعها هي الكولاجين. والليزر من الوسائل اللي بتساعد على ترتيب الكولاجين. برضو مهم قوي ما نحطش الكلام على المطلق. يعني ايه؟ أيوة. كل حاله بحالتها. بالظبط كده، احنا بنتكلم كلام علمي، بس كل حاله بتخضع لظروف معينه. صحيح. الدكتور لما بيشوف الحاله بيقول ده هينفع معاه كذا او كذا، وبالتالي الليزر من الوسائل اللي بنحب لازم حضرتك تشوف الحاله قدامك طبعا. وتعينها وتكشف عليها كويس عشان تقول انا دلوقتي ممكن احط ليزر حالا او فيلر او حاجه او لا. بالظبط كده. بس ان جنرال يعني بشكل عام يعني يا استاذ احمد الكلام اللي قالوه مظبوط. الليزر يستخدم بدري افضل، لان بعد ما بنعدي سنه من الحادثه او من اثار الندبات. يعني ايه بعد شهرين مثلا تبتدوا وممكن قبل كده كمان. ممكن قبل كده. طبعا، يعني كل ما كان بدري كل ما كان افضل. ولان لما بنيجي يعدي فتره طويله بقى ناس بتهمل الموضوع ده، بيجي بعد سنه عايز يستخدم ليزر، بيقولوا نسب التحسن هتبقى اقل لان خلاص عدت سنه والكولاجين اترتب بطريقه معينه، عشان نعيد ترتيبه مره ثانيه بتبقى بتاخد وقت اطول شويه. طيب